جندي بالجيش، اي صنف كان، اي صنف كان، ما طول هو يحمي الوطن، اي صنف كان، يعني ما اخصص اسامي معينة. هذا لو ما هو واقف بالواجب، لا المعلم يطلع للمدرسة، ولا الدكتور يروح للعياده، ولا انت تروح تتسوق، ولا عرضك تقدر تطلعه من هنا لهنا لو ما تعب وجهد هذا الرجل. فلا حد كل شوية وقال له انت براتبك وراتبك 1.5 مليون الى 2 مليون، هذا الرجال يستاهل اكثر، لان هنا الجندي يستاهل أكثر. مقدس عمار. إي والله. مقدس والله العظيم. لا يطلع للواجب توقف سيارة ياخذون شنو هو المسواق اللي يسوقه؟ 5000، 60 ورقة شهريته، احسن اكل ياكل، صاله مال رياضة، احسن تواليتات، احسن حمامات عنده بالقاعه اللي هو موجود فيها، احسن لبس يلبس، زائدا يكفلون عائلته طول الفترة اللي هو بها بالواجب. واحنا كل ما هاي وقبت على العالم خطيه على ابو قالوا ياخذ مليون وما ادري شنو.